الاخوة المغاربه، السلام عليكم. اليوم غادي نعطيو النظام الجزائري الصرف ديالو وغنحطوه في المكانة ديالو اللي كيستحقها. واليوم غادي نعطيوه العصير في كاس كبير. اليوم غنعطيو النظام الجزائري العصير في كاس كبير. اليوم غنردوا ليه الصرف وغادي نحطوه في الحجم الحقيقي ديالو. شوف، غادي عندي واحد المقطع غادي نوريه لكم، كيمثل كل شيء، كيعبر على كل شيء وكيبين كل شيء، وكيبين العلاقة ديال الجزائر والمغرب، وكيبين المكانة ديال الجزائر في العالم. شوف قمة الانبطاح، هذا الفيديو اللي غنوريكم قمة الانبطاح، قمة الضعف، قمة الحقره، قمة الهون، قمة الالم، قمة الذل، وقمة الضياع، وقمة الانكسار، وقمة الخساره، وقمة الحسره، وقمة الهزيمه. هذا الفيديو غنوريكم دابا، شاهدوا معايا بعد هذا الفيديو. شاهدوا هذا الفيديو كتشوفوا دابا كيعبر على المكانة ديال الجزائر في هذا الملف تاع الصحراء، كيعبر على الخسارة والحسرة والضياع ديال النظام الجزائري والهزيمة ديال النظام الجزائري. شوفوا الذل، شوفوا الذل، كيعطيه بظهره، كيعطيه بظهره. شوف احمد عطاف كان هنايا في واحد القمه بين الاتحاد الاوروبي والاتحاد الافريقي، وكان حاضر فيها غوتيريس رئيس الاممي. هذا الواقع، هذا امام الكاميرا. شوف المشهد كيفاش داير، وتخيل معايا اش كيوقع في الكواليس. تخيل معايا اش كيوقع في الكواليس، تخيل معايا اش كيوقع في الغرف المظلمه، تخيل معايا اش كيوقع. اش ما كينعسوا على كرشهم بسبب هذا الملف، كينعسوا على كرشهم النظام الجزائري. شوف، خاصك تعرف ان وزارة الخارجية والرئاسه، قصر المراديه، والجيش على راسهم الشنقريحه، والاجهزة ديال الدولة كاملة، كلها عندها ملف واحد، عندها ملف واحد اللي عندها. كلهم عندهم ملف واحد، كلهم ملف واحد اللي عندهم. اشنو فيه؟ الصحراء المغربية المروك، الصحراء المغربية المروك فقط فقط. هذا هو. ما كيدافعوا على حقوق بلادهم، على الرعاية ديالهم، ما كيشوفوا الجزائريين الهموم ديالهم، ما كيفكوا المشاكل ديال بلادهم، ما والو. همهم 24 ساعة على 24 ساعة هما في الاجتماعات، حتى في ذاك مجلس الامن اللي كيديروا في الجزائر، راه ملف واحد اللي عندهم، الجزائر وكيفاش نعايروا المغرب، استراتيجيات، المنهجيه، العقيدة ديالنا، الخطوط الحمراء. مركزين غير مع المروك، المروك. هذا هو علاش بقاو هما اللور اللور، فهمتي؟ شي ملي كيكون الحقد والحسد هو اللي كيسير لك حياتك، كتبقى ديما غادي. شوف شوف، ها شوف، ها البرهان، ها البرهان، ها البرهان. هاد اللقطة هذا نخليها حتى نهاية الفيديو. ها البرهان، ها البرهان. هكا كتولي ملي كيولي يمشيك الحسد والغيرة والحقد والضغينه اللي في قلبك والسواد اللي في قلبك، كيولي هو كيتحكم لك في التصرفات ديالك. كتبغي تفك المشاكل ديالك بالحقد وبالسم وبالغيره. ها المآل ديالك. دابا غوتيريس ما كيمثلش نفسه هنا، كيمثل المنتظم الدولي، كيمثل العالم. غوتيريس كيمثل العالم، هذه صوره مصغره. غوتيريس هنا كيمثل العالم، عطى ظهره النظام الجزائري. وهذا عطاف كيمثل الظلم، كيمثل الحقره، كيمثل الضعف، كيمثل الاستبداد، كيمثل الحيل، كيمثل الكره. شكون اللي غيقدر يتعاشر مع هاد الناس بحال هكا؟ دابا داخل قلت لك اجي. شوف شوف، حنا عندنا واحد المثال مغربي كيقول لك: شوف شوف الجار قبل من الدار. شكون اللي غيبغي يتجاور مع بحال هذا النوع هذا، هذا النظام هذا؟ مثلا في الحياة اليوميه، حنا كنعطيو مثال في الحياة اليوميه، الا شفتي واحد العائلة كلها مشراره، كلها مشراره، الام مشراره، الدار مع العيالات، الناس مع العيالات في الحمام، وفي المشكل اللي كانت تلقاها هي الاولى حاضره، المصيبة اللي كاينه تلقاها هي الاولى حاضره، مشراره. الراجل قتال، شفار، شمكار، الولاد هكا قطاعين الطرق. شكون غيبغي يتجاور معاهم؟ واخا يعطوك فابور الدار، يقول لك تسكن فيها فابور، مع من غتجاور؟ مع من غتجاور؟ مع من؟ ها انتم شنو النموذج تيطفيه وامام، عارفوا الكاميرا شاعله. راه انسان سياسي ودبلوماسي، عارف الكاميرا شاعلين وعارفين انهم مزومين عليه، واش يقول؟ الله يحفظك ديرنا شي حل، ديرنا شي حل، ديرنا شي جلسه، قدنا شي جلسه. مزوقفك، اش بغيتي طلب، اش بغيتي، الجزائر كلها ديالك. عطينا شي جزء. هضرنا مع ترامب، هضرنا مع سميتو، شوف لنا شي حل، ديرنا هادي عافاك. القضية الصحراء، الصحراء الغربية ماشي ديال المغرب، راه ماشي ديال المروك. درنا استفتاء عافاكم، الله يخليكم، ديروا تقرير المصير، ماشي معقول هذا الشيء. الميثاق ديال الامم المتحده، اللجنة الرابعه، مجلس الامن. تيقول لي انا صافي داكشي خاطيني، انا ما عندي ما نديرك، انا راه كنسير، انا راه غير كندبر الاجتماعات وكنقاد المسائل ديالي، انا ما عنديش علاقه، ما عنديش الراي ديالي، انا راه غير وكان كتشوفني رئيس ما عنديش. تقول لي بعد مني داك الملف، انا خاطيني داك الملف انا. السلام عليكم. مجلس الامن راه طالق الكلمة ديالو وعطاه بالظهر. عرفتي شنو يعطيك؟ ينخلك يعطيك بالظهر. قلب عليا، راه صدعتيني انت وداك الملف، صدعتيني، سمرتيني، بعد مني الملف صافي سالا، صافي بعد مني صافي. ترامب راه قال الكلمة ديالو، قال لي مخولي هذا الشيء. وحق الله العظيم انت تحية لترامب من القلب. في هذا الملف، انا في هذا الملف هذا ديال سميتو ما متفقش مع ترامب بزاف الحوايج كيديرهم في هذا الملف تاع المغرب والصحراء المغربية. والله تنعطيه bonjour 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 ديالو ونرفع عليه القبعة وحق الله العظيم. صراحة ترامب جا عطاه شي كلمات قاصحين، قال لي شوف خوي لي هادشي وريب لي هادشي هذا، نعطيك 18 شهر ريب لي هادشي، ما لقيت براكه هنايا. والله العظيم كانت الكلام ديالو بحال ديك القياد اللي كيبدا يحيد، حيد حتى الباش من هنا، عندك الرخصة، حيد الطبلات من هنا، حيد ريب لي هادشي، حيد لي هادشي من هنا، فهمتي بحال هكاك. واش عندك الرخصة هنا، دير الطبلة هنا، يلا حيد هادشي، دخلها لداخل وانا نحيدها لك، حيد الكروسه حتى من هنا، يلا ريب لي هادشي، ريب لي البراكه. هكاك دار لهم ترامب بحال القيد، قال لي شوف حيد هادشي من هنا، نعطيك 18 شهر ريب لي هادشي، ما نلقى حتى براكه هنا، حيد هادشي الدنيا كلها. ديك مخيمات الحماده ومخيمات تشيندوف كلشي هذه، قال لي ريب لي هاد المنطقة هذه كلها غتريب، حيد لي هادشي كامل، خوي لي هادشي الدنيا هنايا. تحية لترامب، تحية لي حق الله العظيم. هذا الكلام ديالو غيبقى للتاريخ والله العظيم، هذا الكلام ديال ترامب غيبقى مسجل للتاريخ. جا من الاخر قال لي ريب لي هادشي، شوف قال لي هادشي ما يبقى حتى حاجة، انا ريب لي، يلاه تبونا لا بي، يلاه قطع العلاقات مع امريكا، يلاه قطع، يلاه الشواكر ديال l'Afrique، يلاه قطع لي العلاقات. اسبانيا اعترفت قطعتوا العلاقات، فرنسا اعترفت قطعتوا العلاقات، باش حبسوا السفير. يلاه وترامب راه ما خلى ما دار، ترامب راه اعترف وقريب غيدير واحد القنصليه في الداخلة وهانكم، وكيصيفط لكم مسعد بولس، وكيصيفط لكم مستشار النائب وزير الخارجية، وصيفط لكم القائد ديال افريكوم، وكلهم قالوا لكم ريبوا لنا هذا الشيء هذا، حيدوا لنا هذا الشيء هذا، ريبوا لنا هذا الشيء هذا، ريبوا هذا الشيء هذا. وكل واحد كيجي عندكم كيأكد. والسفير ديال امريكا اللي كاين في الجزائر دار واحد، خرج واحد البيان وصف الهجمات اللي دارت البوليزاريو اللي من وراءها الجزائر على سماره بالعمل الارهابي من داخل الجزائر. جاوبوا، يلا جاوبوا، عيطوا عليه، استدعيوه وهينوه، استدعيوه الوزارة الخارجية وهو يقول اش الكلام اللي كتقول، اش من ارهاب. يلا هو يتحرك، تحرك، دير شي خطوة. تحية لترامب، تحية لترامب صراحة. هذا الملف سالاه معاه ترامب، سالاه هو اللي سدو. وهو دابا من بعد ما عطيناكم العصير نشربوا العصير. يا سلام يا سلام. كنتمنى الاخوان هذا الفيديو يكون هنا الاعجاب ديالكم. عاشت المملكة المغربية الشريفة وعاش الشعب والابي. خليتكم راح نتلاقاو في المقطع القادم ان شاء الله. ولا عزاء للحاقدين والصحراء المغربية الى ان يرث الله الارض ومن عليها. تحية للاخوان المغاربة في كل بقاع العالم. كان معكم خوكم حميد، الله يعاونكم.